اخوانا ما كتشوفوها يلا هاي زيد زيد فق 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 زيد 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 فق ايوا هذه كل شيء فعلا مزيان هاي حيوي بعتيني طيب نام كده تنسى ليش طيح شيء اليوم ذاك اليوم طيب طيح لهم فوق الحين الشيء او خلي شيء يكمل او يدير ايوا رافين هذا واحد لا واحد زيد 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 واو شوف مدرب يشجع عليه فين يدخل زيد زيد شوفي زيد زيد هذا زيد لا يكمل لك زيد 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 لا يكمل لك زيد شوف شاهد زيد والحين هذا زيد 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 شوف يا ولادي زيد شنو باش عارفه يوم الجنة وقام باش نبدا يطلع تحمل سؤال نقول لك لا دابا بقى بلا ولده اجينا خرجها ما يفرقش فين زيد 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 انا نجيبوها على زاد اخوان زيد طلع قبل ولد اليوم هو يطلع شنو هو زيد زيد